Je connais très bien Simba. C'est une bonne équipe qui a posé pas mal de problèmes contre des équipes de grandes équipes sur le plan continental. Certes, on a gagné le premier match avec un grand score, mais jouer ici contre Simba, c'est un autre défi que nous allons, Inch'Allah, relever ce défi-là et le réussir, Inch'Allah. نحن على علم بأن مباراة ديال غدا غتكون سهلة. نحن جينا هنا باش نحقق واحد 3 بوان اللي نأكدوا بها أننا ماتش ديال الجولة الأولى وما خدينا عن جدارة واستحقاق وبمجهودات ديال مجهودات ديال اللاعبين، ما جاش داكشي غير هكا. وإن شاء الله غدا غنبرهنوا بأننا راه كنستحقوا داك الفوز باش نتصدروا هذه المجموعة. هنا في دوري أبطال أفريقيا ما كاينش شي فريق سهل، كل فرق صعيبة. حنا كنجيرو كل ماتش راسو. حنا عندنا الجولة الثانية في دور المجموعات، جينا هنا غنحقو على إن شاء الله انتصار و 3 بوان ونفرحو الجمهور ديالنا ونمشيو مزيان في دوري الأبطال.